هلا والله شباب، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. وياكم محمد اياد. طبعا اليوم عندنا شرح جديد لل jailbreak راح اشرحه، لانه اغلب الشباب دخلوا لي على الفيسبوك وقالوا لي شلون نسوي ال jailbreak الاصدار 9.3.3. فاليوم جبت لكم الطريقة وانا راح اطبقها بجهازي. okay شباب، اول شغلة احنا لازم نكون منصبين ال iTunes. ال iTunes شيء كلش مهم على مود نقدر اول شي نسوي backup للجهاز، خاف يصير شي مشكلة، نسوي backup، من نريد نرجعه نقدر نرجع ال backup مالتنا، النسخة الاحتياطية هي. فيا شباب، هسه مثل ما تشوفون ياته جهازي. okay، تروحون مثل ما تشوفون هسه هني عندي على ال setting، من اروح على ال setting هنا عام about 9.3.3 مثل ما تشوفون. okay، قبل كل شي من تبدون هنا لازم تحطون على وضع الطيران وتشيلون ال password. okay شباب، هسه انا اول ما راح اسوي اربطه. طلع عندنا هنا ال iTunes. طبعا مثل ما قلت لكم لازم نسخة احتياطية للجهاز. وطبعا البرنامج رأسا اشتغل مال jailbreak. okay، وراح انزلكم اياه، تلقونه جوا بالاسفل الشاشة. فيا شباب، اللي يريد انزل له ال software مال iPhone 6 الاصدار الخاص مالته 9.3.3 خلي يقول لي على مود انزله لكم. okay، فاهم شيء احنا راح يكون منزلين البرنامج اللي هو PP. okay شباب، هذا اللي هو المتجر الصيني مال iPhone. okay شباب، المهم ندخل هنا، راح تطلع لنا هاي العلامة. okay، راح رأسا تدوسوها. طبعا جماعة ال jailbreak اللي عندهم اصدار القديم، اول شغلة تدوسون زر ال home ويا زر ال power، لا تنسون تدوسوها 10 ثواني راح يطفى جهازكم، ووراها راح تدوسون زر ال home لمدة 15 ثانية على مود يدخلك على النظام ال DFU mode. okay، هنا راح يطلب من عندنا كلمة ندخلها. وهسه يا شباب طبعا اضطريت افصله للفيديو وبعدين رجعته مرة ثانية لانه يطول عندك من 15 الى 30 دقيقة ومرات 10 دقائق. okay شباب، انا طول عندي حوالي 27 دقيقة. هسه طلعت لنا هاي العلامة، وهسه مثل ما تشوفون انتو هنا، بس خلي اسوي focus. okay، مثل ما تشوفون هسه طلعت لنا علامة هنا الحرف ال P. okay شباب، شو نسوي؟ نروح على settings، بعدين الجنرال العام، تنزلون لي جوا، ورا شوية راح يطلع لكم profile device management. okay شباب، تدوسون عليه. طبعا اهم شي الانترنت مفعل عندكم. هنا حتلقون الات فد رقم dot com، تسوي trust. هنا هسه صار عندك trusted. okay، هسه هاي العلامة اللي نزلت لنا ندوس عليها. okay، هسه هذا اول واحد نزل لنا مال حرف ال PP، وهذا عندنا مال بانجو العلامة، تدوس عليها، هذه ندوسه. هسه مثل ما تشوفون راح طلعت لنا العلامة مال بانجو. okay شباب، انتو انتظروا مجرد دقايق. وهسه مثل ما تشوفون رست عندي الجهاز. okay شباب، صبروا لدقايق، هسه اشتغل. نروح نشوف مثل ما تشوفون. وهسه مبروك عليكم ال Cydia مال 9.3.3. طبعا شباب، اذا عجبكم الفيديو لا تنسون تسوون like و subscribe الي. واذا تحتاجون اي شيء كشرح او غيره، بس طوني اي تعليق لكم وتدللون ان شاء الله. ماشي، ومع السلامة.